السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حكم دايما في الله. متنسوش بقى باللايك والاشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هنعمل طبعا النهارده اكل جميل جدا، فيديو جديد. زي ما شايف كده انا بخرط فصين توم كده. ممكن تحط توم عادي مفروم، ممكن تحط، بس انا حبيت يعني اخرط كده فصين توم عشان الفصوص رفيعة. هما 3 فصوص صغيرين خالص، اما كبار فصين بس. معايا هنا ايه بقى، عشان حابة اللي انا اوريكم الخلطة اللي بعملها الجميلة قوي قوي للسمك. معايا بصلاية مخرطة الشرايح زي ما شايفين، معايا جزر اهي جزراية، معايا طماطميتين، فلفل الوان احمر واصفر، ما عندكيش خلاص اللي عندك اعملي بيه. معايا فلفل حامي، فلفل رومي، حبة بقدونس مخرطاهم كده كويس، وادي التومة. وادي كده عملنا الخلطة الجميلة الجبارة. بصي جميلة ازاي، انا لسه محطش عليه اي توابل خالص، بس هو هنستكفي بس بحاجة واحدة بس هنحطها عليها من التوابل. تعال بقى نعمل ايه، نعصر الليمون كده بتاع 3 ليمونات او 4. السمك عامة بيحب الليمون كتير. ونعمل ايه، ونحط الخل. حط بتاع ايه نص كوبايه اقل من نص كوبايه خل كده، او 3 معالق خل على حسب ما انتي حابه. ونعصر بقى الليمون كده. عصرت الليمون بقى، تعالى نعمل ايه، نحط نص معلقه هريسه كده، واحط الملح، معلقتين. مكون بقى واحد، مش هحط بهارات كتيره، هي حاجه واحده بس هتعمل لنا الريحه والطعم جميل، تحفه تحفه بجد. هي بقى السبع بهارات. السبع بهارات دي مكونه من حاجات طبعا السبع البهارات وزودت كمان من عندي، فيكفي بس 7 بهارات ريحتها الجميله كده. كوبايه ميه صغيره كده زي ما شايفين، بس بقى ونقلبهم. جايبه بقى الصينيه زي كده، احط فيها بس حبه بقى كده. معايا بقى ايه، بطاطستين كده عملتهم شرايح كده اهي. تعمل بقى الشرايح زي ما انتم شايفين. الليمون طبعا السمك ده انا عصر عليه ليمون، غسلاه كويس جدا وعصر عليه ليمون، فطعمه جميل جدا جدا. فده سمك سنجاري. نرص كده عليه. حطيت كده عليها طبعا السمك، رصته كده عشان بحوش الحب بتاع الليمون اللي هو البذر طبعا. 3 بطات السنجاري بس حطيتها على الصينيه، والخلطه دي كده على الوش تبقى جميله وجباره اهي كده. عملت الصينيه التانية طبعا، حطيت عليها الخلطه اللي هي السمك بالبطاطس جميله جدا جدا، هي تبقى مشويه تحفه ريحتها. مع بقى السمكتين التاني حطيتهم في صينيه، وعملت تحتهم ايه شرايح طماطم كده. وهنزل ببقيه الخلطه الجميله الجباره.
كده بقى انا هعمل ايه بقى، خلصتهم. احطهم في الفرن طبعا يستووا بقى كده مع بعض، والشو كده بيدي الريحه والطعم الجميل. بجد ما تعملي السمك المشوي في البيت بيبقى ليه طعم جميل تاني، ليه طعم تاني بجد، بطعم تحفه والريحه جميله جدا جدا. انا بحب دايما اعمله مشوي في البيت لاولادي، بيحبوه جدا جدا مشوي، اللي هو البلطي او المكاريل او التونه، اي نوع سمك فبحب اعمله مشوي او ممكن مقلي. فانا عامه بحب اعمله في البيت. وكده اروح اعمله ايه، احطه جوه الفرن بوتاجاز سخنه كويس جدا، شغل البوتاجاز من ربع ساعه، احطه جوه البوتاجاز بقى واسيبه، هيبقى شغال بس من تحت. لو انتي عندك طبعا اشعال ذاتي من تحت، ولما يشرب المية بتاعته او التوابل بتاعته، وبعد كده ما تلاقي كده خلاص استوت، شغال الشواية. انا طبعا عشان بوتاجازي ما فيهوش شواية، بيبقى هو كل واحد فايه هيشربها لي يسويها لي، بس هياخد وقت معايا. طلعت السمك من الفرن زي ما انتوا شايفين بقى كده جميل، وريحته تحفة جميلة جدا جدا. فاحنا كده ايه ده، نعمل ايه بقى، هحطله بقى حبة زيت كده كده، اعمل كده واشم الريحه بقى في السمك، بريحته جميله قوي قوي قوي. واعمل الصينيه التانية برضه هكذا، تبقى ريحته تحفه بجد. الفحمايه دي في السمك المشوي بتديكي طعم وريحه تانية، حاجه يعني حاجه تانية خالص. جربيها مع السمك المشوي كده، يديك طعم تحفه قوي قوي مع التوابل والخلطه اللي فيه، والبطاطس اللي فيه جميله جدا جدا. وانا كده خلصت السمك قدامكم، وعملت الرز بصل، ومعاه في الرز بصل طبعا تخش على فيديوهات عندي السمكة تلاقوا طريقة رز البصل بالقرفة كمان جميل جدا جدا. انا حاطه له قرفة حلوة اوي اوي اوي. وده طبعا عصير مانجا، وادي السمك المشوي بالبطاطس، وريحة الشوي اللي فيه وريحة الفحمية فيه كمان جميل تحفة تحفة. والتحبيشات اللي فيه او التوابل وكل حاجة حلوة فيه جميل جدا جدا. يا رب يكون بقى الفيديو كده عجبكم والاكل عجبكم. اقول لكم دايما اسيبكم في رعاية الله، يا رب يكون احسن لاحسن حال. ومتنساش تذكروا الله يذكركم. واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.